اطبخ مع ديدو. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اطبخ مع ديدو. اليوم ان شاء الله تاني راح نكملوا واش درنا بالسله، نوري لكم les préparatifs، يسمى le trousseau تاع ال bébé اللي راه جاي ان شاء الله. وليد بنتي ان شاء الله هاد الايامات ان شاء الله باذن الله. باش نوري لكم غير كيما نقولوا نعطيكم une petite idée، parce que انايا هادو انا اللي نخيطهم. voilà، حبيت نعطيكم فكرة. وهي كنت دايرت لها كلش en rose، البنت هادوك راهي عندها 3 ans، تعرفوها نسمه. دوكا درنا زعما الحاجات اللي خاصين درناهم en bleu. voilà، شوفوا درنا له مخده صغيرة، voilà مخدومة ب la ouate، ها درت له الدخلاني تاني. Voilà، هادي ماشي دركا يوسدها، هادي ما كيما نقولوا 2 mois ولا. Voilà، عندي هادوما درت لها une petite couette ولا كيما نقولوا كيما يقولوا هنا في مستغانم ملحاف، voilà، ولا نقولوا حنا في الجزائر فراشيه تاع bébé. Voilà، درت له tout autour صاير داير. Voilà، درت له الغلاف تاع المخدة تاني معاها. Voilà، غلاف تاع مخده، travail propre، travail fini. Voilà، هامليك اسمها هذا، هذه المخدة. Voilà، ودرت له le drap. Le drap كيفاش انا نديرهم؟ Alors حنا عندنا le drap هنايا، شوفوا انا le drap كاش نديرو، درته لها doublé. Voilà، doublé ودرتو كيما نقولوا les deux coins، هامليك les deux coins فيهم la dentelle. Voilà، هكا، و les deux coins لا لا، باش نحطوه كيما نقولوا مثلث. Voilà، شوفوا نحطوه مثلث، شوفوا نطووه هكا en pointe، نحطوا ال bébé هنايا. Voilà، ونردوا له les rebords تاوعو هكا يكونوا ب la dentelle. Voilà، bien sûr على حساب ال bébé. Voilà، هذا درته له مع ال bleu، و bien sûr عنده d'autres draps. كيما نقولوا حنا عندنا، كيما قلت لكم انا ما نخسرش، عندي des draps، عندي حوايج من وليد بنتي الاول اللي راهو عنده 6 ans. حنا ما نخسروش، حنا نلبسو من هذا لهذا. Voilà، عندي هادو مثلا درت له موديل، هاوليك تاني الغلاف تاع المخدة. Voilà، تاني مخده كيما الاخرى. Voilà، هذا تاني درت له le petit couvre-lit، هذا يقدر يبدا به درك كيما راح صغير كيما نقولوا. Voilà، تاني matelassé، ندير له انا la ouate و l'éponge. وعندي تاني هذا le drap تاني خدمته le même modèle que le bleu، هاوليك فيه تاني doublé باش كي ترفدوا ال bébé ما يبانش هاك وهاك. Voilà، يبان حاجة propre، هاوليك fini ها. Voilà، عندنا هنايا la valise تاع la clinique. Voilà، هاوليك درنا له les petits vêtements تاوعو، هامليك la grenouillère، هادوك les gants bien sûr يديروهم même في الصيف ال bébé كي يكون جديد. هاوليك voilà، عنده la petite couverture هادي تاع وليد بنتي الاول ادم، le premier petit-fils bien sûr تاعي. هاوليك les couches bien sûr، مازال دير له le drap ونديروا له ماشي حاجة تاع la toilette parce que يقعد يسمى غير نهار ويخرج. هادو ما bien sûr تاع بنتي، bien sûr راكو تعرفوا كاع. هام ليك la trousse de toilette فيها كلش. هاي ليك مازالها هنايا une serviette. Voilà، عندي la trousse de toilette، عندي premièrement هادي la corbeille اللي كنت خدمت له. Voilà، هاي ليك la corbeille اللي كنت قلت لكم نديرو فيها تاع la toilette تاعو bien sûr. Voilà، عنده la trousse de toilette. Voilà، عنده l'éponge تاعو spécial bébé، عنده هذا تاع كيما نقولوا savon liquide تاع le corps والراس. Voilà، حنا هاد المرة درنا Mixa Bébé، حنا كنا نديرو جونسون، دوك درنا Mixa Bébé pour changer. هذا le lait de toilette. Voilà. هذه تاني كيما نقولوا اللي يكون عنده كيما نقولوا تهريه ولا une crème apaisante، voilà. Le talc شرات له جونسون، قالت لك c'est في ال parfum il est meilleur، voilà. Les cotons-tiges spécial bébé bien sûr، voilà. عنده المشطة تاع اختو، voilà. قلت لها ما تشريش parce que اختو شراتهم لها في فرنسا وكيما نقولوا جاو bleus، خلاتهم، voilà. Le thermomètre bien sûr، indispensable. عندنا un biberon pour commencer، voilà. ومن بعد نشوفوا الا يرضع le lait maternel ولا mixte، voilà. شيكو كيما نقولوا la meilleure marque. وعندنا le parfum تاني شيكو spécial bébé، حاجة روعه، voilà روعه. هاي لك كيما قلت لكم le parfum تاع دراري صغار شيكو، حاجة هايله، voilà. قلت لكم حنا كنا نشرو جونسون، هاد المرة درنا la gamme ميكسا بيبي، voilà. ديروا له la trousse تاعو هكا، la corbeille تاعو plutôt هكا، وتحطوهم له فوق l'élément تاعو ولا فوق la commode تاعو. كي تحبوا حاجة تعرفوا تجبدوا، bien sûr يكون حاجة تاع دواء ولا كيما نقولوا اليوزين، كيما نقولوا حنا دواء الاحمر ولا، bien sûr ماشي في la corbeille، يكونوا normalement de préférence في طاسه ولا حطوهم في salle de bain bien sûr. عنده هذه bien sûr la trousse de toilette تاعو، تدوه من ولا تروحوا ضياف ولا، voilà. ودوك نوري لكم l'élément تاعو، وجدنا حوايجو ان شاء الله يا رب. دوكا ندورو l'élément تاعو. bon مازال ما خملتش مليح مليح، نوري لكم غير petit aperçu، voilà. هادو حوايجو بصح ماشي تاع دركا، كيما نقولوا يكبر شويه، voilà. هادو تاعو تاع normalement nouveau-né، شوفوا y a de tout، les gants de toilette، serviettes، sortie de bain، كلش، voilà. راه متيول من كل حاجة كما قال لك، يجي ان شاء الله بستر وسلامه. هذه هي، voilà voilà. واش عندنا هنايا؟ عندنا la trousse تاعو bien sûr، le petit cabas كي تدوه كيما نقولوا تروح تضيف ولا كيما نقولوا vaccin ولا، voilà. فهمني، درنا spécial garçon. عندي هادو ما les draps تاوعنا، شوفوا هادو كيما قلت لكم هادو تاع وليد بنتي الاول تاعنا، الحفيد الاول تاعنا، هامليك حنا ما نخسروش هادو pour tous les jours كيما نقولوا تاع كل يوم، والاخرين خلوهم له خرجه، خلوهم له تفرشوا له البنك تاعو، voilà. واحد لازم يحاضر. عندي هادي كيما راكم تشوفوا، هادي coussin spécial bébé nouveau-né، مخده. هادي انا كنت شفت الموديل في امريكا تاع وليد بنتي اللي زادت تما، كي جيت خيطت قلت علاش ما نخيطهاش، voilà. هادي يديروها هكا باش تحطوا هكا le bébé، تحطوا له راسو هنا، voilà. وهادي تجي في رقبته كيما نقولوا باش en même temps ما يضر لا من لا من، voilà. و en même temps راسو، شفتو حنا ال bébé كونوا ربوه تقولشي يتبلاطا من قوت، يقعد غير راقد على راسو هكا، وهما le crâne تاعهم طري كيما نقولوا. هادي لا لا، هادي la forme تاع الراس تقعد هي هي، وهادي يسمى ماشي حنا درناها كيما يقولوا، حنا دينا ال modèle، voilà. اللي داروها كيما يقولوا spécial، لي زعما spécial اللي عارفين la morphologie تاع ال bébé، voilà. هامليك هذه هي، voilà. نزيدو نشوفو واش دارت هنايا. هنايا عنده كيما نقولوا الحبل، عنده le thermo، عنده les bavettes، عنده هادي تاع les biberons، voilà. كي تغسلوهم توقفوا هكا وديروهم. عنده les sucettes، voilà. Les sucettes حبيت نقول لكم معلومة، تشرو هادوما خير تاع كاع en silicone، parce que كي تشرو حاجة تاع سيليكون هادوما يتبعوا la forme تاع الفم، ماشي الفم اللي يتبع la sucette. La sucette هي اللي كيما يقولوا se marie مع la forme تاع الفم داخل تاع le palais تاع ال bébé، voilà. هادوما راكو عارفين هادوما تاع les doses تاع الحليب. هادي ما شراتهاش، هادي جابتها تاع بنتها، جابتهم كلش من فرنسا كيما نقولوا. راهم في 3 ans، راهم قاعدين، راكم تشوفوا. ماشي كي يكونوا عندكم دراري لازم تحضروا باش تربوا كيما يقولوا ال maximum، ما تخسروش دراهم في هاد الصوالح هادو. les bavettes عندنا جدد، وكاين تاع خاوتو اللي سبقوه، خاوتو اللي هما ولاد خالتو. voilà، هادوما الحوايج تاع الشتا. voilà، هام ليك les grenouillères وكاع. voilà، هادو هما les préparatifs ان شاء الله اللي رانا وجدناهم ان شاء الله، ومازال ان شاء الله، ومازال تاني الكاطو تاعو نوروه لكم ان شاء الله كي يجيب خير يا ربي. bien sûr ما كان لا نفس لا والو، parce que راه عندنا كيما نقولوا رانا في وقت الحجر وكاع، بصح معليش نديروا له الفال تاعو، طمينه تاعو، ونهار ان شاء الله كيما نقولوا كل حاجة تسقم ان شاء الله رانا نديروا له كيما يقولوا حاجة شابه. ان شاء الله كيما يقولوا يجي بصحة والهنا ان شاء الله، ويتربى في عز ماليه ان شاء الله، في عزنا حنايا تاني. وان شاء الله تكونوا عجبوكم هاد الصوالح اللي وجدنا له. وحبيت نقول لكم برك باللي هاد les corbeilles، les couvre-lits، les coussins، كلش كاين sur commande. اللي تحب تدخل la page تاعي كوكويت ديدو gâteaux sur commande، تصيبوا le numéro تاعي. واللي تحب des commandes هكا، pas de problème. les corbeilles عندنا تاع عراس، عندنا تاع ختانه، عندنا تاع عروسه، عندنا تاع bébé، كيما تحبوا. voilà، هذه هي. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، ان شاء الله ما كنتش كما يقولوا ثقيلة عليكم. والى الملتقى ان شاء الله في d'autres modèles، d'autres recettes تاع gâteau، d'autres كما نقولوا bricolage. والى الملتقى ان شاء الله، سلام.